تفضل تفضل تفضل، اهلا وسهلا، تفضل تفضل. مرحبا سيدنا. اهلا اهلا ادولف. مين الشاب؟ صديق ابراهيم سيدنا. اهلا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. صديق ابراهيم بيعجب خاطرك سيدنا، وبده وظفه معنا، بده فوته بالسلك. يا ابراهيم. اهلين اهلين ادولف. نعم. ايش في سيدي؟ ادولف شو بك؟ ولي شو بلا مخ بالمرة انت؟ شو وصفه ما وصفه؟ ما انت عارف انه الوظيفة بالدولة بدها واسطة. سيدنا عارف بدها واسطة، بس صديق ابراهيم مش بحاجة لواسطة، واسطته منه وفيه. عشو؟ ايه سيدنا، بيرمي حجار على بعد كيلومتر واكثر كمان اذا بدك. فرجيه يا ابراهيم. لا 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 لا، ما تفرجيني، اعطيني هيدا لشوف. يا اهلا يا اهلا وسهلا ببرهوم. يلا ما بكره. مبروك مبروك، تفضل معي. اهلا وسهلا. نقلنا شي فروج هالشكل هلا. يا عين شو هالبرهوم.